بالجو بالجو يوسف. عرسه عرسه اليوم عرسه. اسمع. شكرا. شكرا حسن. وين صوت؟ اهدمت حالي والله لي جازي، الله لي جازي. لك. غرض بي مالي غرض بي انتي طاري مالي طاري. اس طويل، شلونك استاذ بارق؟ والله نعمة، انتم شلونكم؟ والله ماكو اني يوسف بخير. مختفي. والله موجود. ماكو وين؟ يا بالتيك توك جاي دولة. شني ما شني؟ والله صافية دافية مايه. ها. قل لي للداعم خليه يفتح ال double، ترى سمع حكي ما حلو. والله ما عندي داعم اني. سد الباب. عندي هذني ال fans مالتي جمعت لي اياهن ودابتني لي سودة علي. انا عند واحد فقير الله شاد يبيع مويه بالتقاطع، لمين اول ما لمين يصعد guest المورد على هاي الاشياء التافهة. ايه. يجي خطية. لجلان قال لي يوسف هاي. دلوتي حبيبتي. قال لي يوسف انا جدي واذبك اياهن. حسن. وان كبسة شكرا. للعشرة، وان كبسة للعشرة. شكرا منهل، شكرا جزيلا اخوان. double double قفاز قفازات عندنا هواي اخوان، قفاز قفاز قفازات عندنا كلش هواي، كلش كلش هواي قفازات. شكرا على الورد. عندنا ولا 20 قفاز ولا 80 قفاز. حبايبي اللي يمي نكبس نكبس ونشير. اخوان قفاز واحد. اي واحد ما ضايفني يضيفني. حبيبي امير. عين مرة رجع يعني يوسف دا يحاول يرجع يتجرأ. شكرا عمار. يوسف. شكرا. راح ترجع تبني نفس الحائط؟ لا والله. لا عادي. هيك طاب شوي تونس اسبوعين ثلاثة واطلع من التيك توك. bye. هاي طلع الايجار هاي السوالف. لا والله كذب، حتى فلوس ما طاب عليهن والعباس طاب بضحك. وين اكو واحد الساعة 12 ونص فاتح القاط؟ مدقمه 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 لابو موزة، مو للركبه لابو موزة.